لو فعلا بتهمك راحتي زي ما بتقول، كان المفروض لما تشوفني تفهم على طول انك طول ما انت بعيد عني العمر بيجري ويسرقني ووجعي بيطول. كفاياك اعذار والاخر مرة بقولها لك، كفاياك اعذار مش دايما هنسى وهصفالك على الوضع ده، الجاي مش خير ولو طول نهايتنا خليها في بالك، هيجي في يوم هتلاقي نتيجة إهمالك عايش وحيد